انا لحد الان انا ما متيقاش بانه اشرف داري ولدي، انا اللي ولدته، ما متيقاش. انا فرحانة بزاف وفرحانه فرحانه. انا عيط لي قال لي ماما راه غتحضري معايا تشوفي جلاله الملك. ما تيقتش انه فمي ما بقيت وليت كندخل ونخرج في الهضرة. mais ملي وصلت عند جلاله الملك حسيت راسي بحال كنشوف شي ملاك، شي يعني بدون شعور انا درت هذاك الشيء. انا ماشي تصنعت ولا انا بدون شعور انا صافي ما بقيت باغا والو، ما كاينش. انا ملي شفت سيدنا ما بقيت باغا والو، رغم ان الناس داروا عليا ترولات واخا دارت لي، ولكن اللي قلت انا والله الا انا ما انا ملي ضحك الملك وضحك في وجهنا وضحك معانا يعني ما كانش شي حاجة خايبة. انا غير يعني هاد الفرحة ديالي عبرت عليها بحال هكاك، يعني انا ما درتش شي حاجة خايبة وتصرفت عادية، ما هادشي اللي بغيت، ماشي شي حاجة ما تصنعتش. حيت هو فهمتي كنحسوا به شي حاجة، عرفتي شنو حسيت ما توصفش، واخا نوصفها لك ما توصفش. بغيت داك الاحساس، بغيت نمسو بيدي.